بس ما اقدر لك. اذا بيكم خير، اخوال وعمامه، بيكم حظ، خلنا نتضارب. يا زوجوني نتضارب. يقدر يزوجك؟ وعلى هجم بيوت. هو يقدر يزوجك. سوى عابس. إيه. عابس سوى. سوى. اصح لبيك يا حسين وبارك، لبيك يا حسين، ها. واحد بحالك، لا واحد يعترف فيه. وعلى ابن ابي طالب الصون الاوادم مال حاجة 14 شبه، وعلى طايحتكم اشتغلكم بالنار حالك، ما اخذ لا صيام لا حلال لا مال لا سيارات. انا اخوك. زين صالح، هاي الزلمة تشرد قدامك. اداعي. هاي واحد تشرد. اداعي. هاي واحد تشرد، هذا تشرد. لا تستبعدونها. إيه. لا تستبعدونها. لا بالله ما نستبعدها. وعلى دور على الشر دواره، اشتري ايش رايك؟ اشتري ايش رايك؟ ماكو شر، اشتري ايش رايك؟ فصير اوادم لا تنكرون حقي. زين أقول لك. خوال عمام كريم طعيمه، غصبا على شارب كريم يزوج. لا ماكو، هو مجرب. غصبا على شارب كريم يزوج. انت ما تطلع. انا عندي بنات خوال، إيه. عندي بنات عمام. إيه. غصبا عليهم 14 شاب الحاج يزوجون. والله بنات عمامك. غصبا عليهم وعلي. بنات عمامك عرسن كلهن، وبنات خوالك عرسن كلهن. وعلى ابن ابي طالب يجي يوم اخليها تتجمع كلها. شلون؟ زين صالح. وعلى من اعتمد حتى تبقى اخذها. صالح صالح. عافية والله. واشتغلهم بالنار حرق. وعديناك والله. اسمعني اسمعني. ما اخذ السير ما احرق، ما اخذ البيوت ما احرقها، ما اخذ غلا ما اذبحها. ونعجات ناصر. اصير مثل راس الغليص، اخذ كلها طالب من العرب. ولكن عياتي. والله العظيم. ونعجات ناصر بتذبحها؟ ها؟ اذبح اذبح لعمك اذبح. لا تستصغروني. يا انا صغيرك صالح. وعلى لا شافون النار الحمراء غصبا عليكم الصر. شوف شوف هذاك. جرعة ودي وزي. شوف لا راوت اللي فروخ اللي عندنا اللي في شرد. مش انا شافوني ساكت. تبي. مش انا شافوني ساكت. إيه. كبيركم العباس اقدر اخليها تتجمع كلها. إيه. شو تسوي؟ لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، ها. اصح لبيك يا حسين وضرب وياها. انا اخوك. شلون عابس؟ إيه. عابس؟ دقوا.